الجديد في عالم الكيك من هاي كيك روك اند رول، كيك ملفوف ومحشي بشوكولاتة. روك اند رول كيك جديد من هاي كيك. والجديد كمان في عالم الكيك من هاي كيك، كيك كاريه، كيك محشي بكريمة اللبن والمربى. روك اند رول كاريه، طعم الكيك كيك لأن أصل الكيك هاي كيك.